بتر سلطان كاب زجبت 3 أوارح أغطيرلو أبزن 3 أوارح جن عسرا جزفة نقتلت أبلعلي كابتن إبراهيم تراوري تقايدهم يوم زي مالت ببا 45 معلتات فتنة قتلت تقايدوا مالت يوم كابزوم كبرت نستحلال خشر حستملؤ من فتنة قتلتات نحن يامليتو إذوم عسرا فتنة قتلتات زك أنا برت فرنساجن حزون تصفاي قرصتن أبزح حزحيزنا يزلنا ورح مقابيت 2017 عام مراد كمز الساق علات أمامنا ناي مودعتا زبلتو مبل عسرا حدن ناي فتنة قتلت أوبريشن أبلعلي كابتن إبراهيم تراوري أكايدا إذي كمز الساق علات تأمامنتلو فتنة قتلت أوبريشن وبركينا فاساوين بتعمز فتون زخبر نسبيات تقيمة نزي أوبريشن عوت نكخون ون 20 مليون أمريكا دولار فسستغير لأيو إذي أوبريشن بخمي تخايدو كابتن إبراهيم تراوري بخمي تاريف الزبل ملوء حق أوزانتا نابخم كنوبلوئنا حبيركم ناتسنحو كبرات تملكتنا اتكتات الوزن لهم ميديا هرمت ميديا يو نشانالنا حدش تتخوينكم سابسكرايب بمقبر بيتسو كتخونو نلابو إذي مدبنا تفوتيكم مدما لايك شير مقبر أي ترسعو بوركينا فاسو 21 مليون زأكل هزبي زلو هاجر انتخون لعلك اللي 2 مليون هزبا كاب مربتو تفناقيلو أبرسا كتما تهاجر زخونت واقا دوغو أبزركب جزيو مسلالي زنبرن كاب إيد منغستي حاجز تطلبن يوم أبزي وان نيرو كابتن إبراهيم تراوري نايتا كتفرس أبجاف زنبرت هاجر بوركينا فاسو بتر سلطان استقبلن أب كبيد فتنا عدلات اللو بزبل إمنت نهاجرو كابزور دقطا برا الراقفو كالعلا سرح زجمرا لكع بتر سلطانو مستقبلن ناي لوطي منقسقاساتو أب تهاجر كاسبح فهم سجمرن بزحات فتناتات كقطموون تقاموتات كقطموون جميرهم إذوم بالعلم محدار كابتن إبراهيم تراوري زغنعو تقاموتات برتعم زموتو كاب معرابين هاجراتيوم بفلاي وتادرات فرنساي كاب تهاجر كوتن أب تهاجر زلو عدنا معدنات بمنقستن دك عدن كتحازو مسقبرا كاب أمريكان أوروبان زموتو زنبرو تقاموتات معقبن نابرت عمتيوم إذي نحنيان قراتن مراحي بتر سلطان تهاجر أبز جبت الورحي مسنان من قلتاع تقلقلتن مقدسارن مقناسن زعلمه اي دحنت كاميرا بكل بيروتات كقطام غيرو قصيلون كبعلو بمجمار كلهم سبا سلطانات تهاجر بسومم زركب هفتي كمزغبو اوجو ازي سقمتزي ولا قات حزب انترغفن حنغفو ايلو تتقبلون منيستراتن كالوت عبيت سبا سلطاناتن جن كعقمقم جميروم جنا 3 ورحي ابزي ملء غزون ابلعلي كابتن ابراهيم تراوري فتنه قتلت تقايدلو إذي طعمو بستنخون هفته هاجر يقحل بزنبرن جنرال استقنا بابره فتنة قتلت كن بقليلون يرزف الشلا بزي فتنة قتلت مرتيز وسدا إبراهيم تراوري بس هاجر الروسيا بمتحببار أب سراويتن دحنت قداين بقوع سلطاناك وصدو بمقبار نايبعلون سراويتن دحننت بزقبا التنخرا بب برخو شفيتهم بحجز معرباويان هزبي زساقيو زنبرو بدونات قبر رعدون نابزعتون نعتوه كعدنو من عقلهم كاتبالو من زرعيو طقمم استنخوم عكالات تهاجرن معراباويانن ترقاقامي فتنة قتلت كقبرو جميروم كابتن إبراهيم تراوري بقللو تقتللو زخل جزن بوتان بممرات حسابهم نمفتسامون تنكساقيسوم هاجراو بودن بركينا فاسو نافريكا وانجا متصاري جواتا أبزنبرلو معالتي ناي مجمريا فتنة قتلت نمنقبار تنكساقيسوم إذي ناي فتنة قتلت أوبريشن بمريحنت ذات تحبابرو فرنساي نبر بريزيدنت تهاجرن نايتي بيت منغستي فلات اوشتي زغنا مري داميباز تبع سبن انتخونو ابناي كابتن ابراهيم تراوري منبر غزا بومب بمصمادن ابراهيم تراوري ابزعتو لساعات كفندن بمقبار نيرو اتي فتنة قتلت استخايدا ازي فتنة قتلت جن استحاسبلو علامة كوقعها فشلو نزي فتنة قتلت زكانا برو اكالات وازنياتات اي نبرنمو اتينا مجمريا بومبا شتو تزيوقعو بزبل أبناء إبراهيم تراوري مكيناون فنجي أسميتهم نيرهم نجر جن زي أبناء بيت منقست مكيناس تنسمد فنجي بناي روسيا دحنت بيرو KGB استرخبا حبريتا مسرت تفشل كيلو أبزي فتنة قتلت تساتف عكالات بزيكا كاب تهاجر وتعي زركب نبر بريزيدنت تهاجر كلهم أبتحته قططر وعيلم يوم إذي كابو تادرات تهاجر وتعي استفتسامة فتنة قتلت نايفلا مانبر ناي مودات هاينبرن كساب دحر ولا كو فرنساي دحرتهم فتنة قتلتات كم زلاي ورن تنبره صوصي حبريتا جن اينبرن دحر جن بنايتا هاجر دحنت ابالات 4 ابالات سلايا فرنساي اواغا دوغو تتحيزوم
ببعلو بإبراهيم تراوري مرمرة تخايد اللهم فرنسا يبدأ حريتهم فتنا قتلتات كم زلان قالوت كابتوم 4 سللتي استرخب حبريتات الله بينو إزوم استتحزو 4 سللتي وعدارا دارينت موروكو كلقاو خيلهم إزوم 4 سللتي بزهبوه حبريتا عبالات دحنت اتهاجر بزاكايدو اوبريشن ابتوغو زركب نبر بريزيدنت بوركينا فاسو مساب هاجر زركبو العلوات سبسلطانات سبهابتن وتادراتن بمزراب كاكايدو تتلي مزنبرة علوى منجستي بمفشالو 213 سبات ابتحتو قصصر علم اما اخل تدقاقمتي فتنا قتلتات كوينون ناسرحة روي لوتي زمت سزلو كابتن إبراهيم تراوري بمليون دولارات فسس تغيرلك قتل زدليلو زل مخنيات انتا يونتيلنا ملسو كلسيون أجرب بوركينا فاسو بمهرت وركي أب أفريقيا كابتن قداموت هجرات حنتيا بمهرت توت كوبرن ليتيمن ون أب قدميت كابتصوع هجراتيا نزي هفتي اتهاجر ينبقر هجرة فرنساي سراويتا وفيران عمتات تورز نبرت إذا مهرتتاتو زيومون إيكونومي هجرة فرنساي عبيتي وانا اتاوتات نيروم نزي ينبقر كلهم نايوز أي كامبانتات عدنا معدن كابت هاجر كوتن بتهاجرن حفاتم دك عدن كتحزو سلزجبرن لكابتن إبراهيم تراوري كقتلو مغصناوي ومزلوم إزي كي يعكل عب بوركينا فاسو مالين نيجرن سرح زنبرة بحتاوي ناي اير ترانسبورت فرانس ايرلاين ون اب سلستين هاجرات كأجر جيروم اب كبابتات ساحل زنقساقسن هزبتات زاساقين زنبرو ناي قبر رعدو قدلتات نمكل خلون مرحتي سلستين هاجرات وتادراو سممعنات فتسيمام كاب سلستين هاجرات اترقبو زنبرة ناي يورانيم معدمون كقارص غيرو يلاك تقتلون زتحنلو كابتن إبراهيم تراوري بزحالف سومن كبيد فتنا قتلت أكايداتلو إزي كبيدن قدمي سومن استخايدن فتنا قتلت أبركينا فاسو عبيز النابزلوان استخبرن سب استمرح نيرو إزي أبتا هاجر استخبرن استفتوان سب نابتا هاجر آتيو نتي ناي فرنساي تلميك فتسوم ليوم يلوز عمنهم سبات أمر كابن زدلي حبريت عب مئكابن جزي هيوسدولون أبتا هاجر زفتون زخبرن مخانو زدلي حبريتان ناوشت سواتن مركاب نعقو كبيد هيدمرن إزي كي تقبار نكفتسمو زحاريم كلتا عبالات دحنت اتهاجر نابز عرفو الهوتيل كموز قبرام حدا عبي كفتسمو زدلي اوبريشن كمزلون وتو اوبريشن انتا تفتسمو اللو دمانا نحدحدهم 5 مليون أمريكا دولار كمزبومن قدما كفيات تدليمون كمزفتسمو اللومن تزاربهم ببزحات اتي جنزب ستداناقصو ازم كلتا عبالات دحنت بزي جنزب زدلي اوبريشن كمزفتسمو اللو بمجلاس اتي زدلي اوبريشن انتا مخانو حتى توام نسو دما بريزيدنت بوركينا فاسو زخونا كابتن إبراهيم تراوري مقتل كم زخونا إلا وقبر اللوم إزم كلتا عبالات دحنت اتهاجر ولا قاف لما بيت الأخت تدناقصو سمعتهم بمحبا بيتي أوبريشن كم استسمع معو بمقلات نقرقن قدما كفليت كم زداليو قلت نسوين بحسابهم بمسمع معن دحريت أوبريشن ولا تتحزوون ناتو سمغن كيسوعو بمتأممان 10 مليون أمريكا دولارن اتو أوبريشن برحقات نمفتسام زحقزهم كلتا زمناوي سنايبر مس بركت زبلت ايايتي اركبهم ازم كلتا عبالات دحنت بتيس توهابم لوخ نمفتسام كلتا سنايبر مس 10 مليون أمريكا دولار حيزهم كابتو هوتيل وطيم ناب بيت منقست اتهاجر امريحهم واشتفلتن عبالات دحنت اتهاجرن سلزخونو نابت بيت منقست مسعودكم نمتاو ايتتصقمون نابناي كابتن إبراهيم تراوري اوفيس مسعاتو زقبر وغن زقرميو اتي كلتا زمناو سنايبر مستيتن 10 مليون أمريكا دولار نعون مقتال استوهابهم جنزبن بمركب سلاتي استوهابهم لوخ ملؤ بملؤ كابتن إبراهيم تراوري إلا وقبرلو بزي العل جنزب كي تعشون زفت صموة جنات كبرن عدان بمغلات نايدحنتن ساتا عبالاتن نابتو هوتيل بملاخ نتي وانا نزي اوبريشن مفتسام زمتصب عب تحت قصصر كوعل هو تغيرو اب موبايلون لابتوبون بسترخبو وسنتن نايدحنت حبريتاتات بممركز كالوت زي قمتون زي طرطارون مزدي ساب ركب زنبرو من عكالات ون ابتح وقت قططر كوعله تغيرون مستي عب لابتوبن موبايلون استرخبه حبريتا كبدت انصار جناب مرمرا سلازلو منت زي كابتن ناي مقتل لوق حيزو زمتصب اي تغلصن ميدياتاتن غازطنياتاتن اتهاجر البريزيدنت بوركينا فاسو كابتن إبراهيم تراوري نموت زبده مرح بمبال كاب جنبار زينهم الناقاو حوي ركبوم إزي جنا ناب سلطان كاب زمتص كلتا عامتن منفقن زقبره منسي بريزيدنت كاب مبل 20 حدن فتنا قتلتون بسالاتهم فتا تعدوم عبالات دحنت اتهاجر فشلو بهوت تعرفو سرح قتل هاللوم